الحمد لوليه والصلاة على نبيه، أما بعد. إن الله تعالى فضل نبينا على سائر الأنبياء، فجعل في أمته محدثين خلفاء ومجتهدين فقهاء. ومن هؤلاء الفقهاء إمامنا الأعظم سراج الأئمة أبو حنيفة نعمان بن الثابت الكوفي رحمه الله تعالى. ولا شك أن الإمام الجليل يعد من أحد أئمة مذاهب الأربعة المتبوعة في مشارق الأرض ومغاربها. وهذا الإمام له ثناء عظيم، فأثنى عليه أماثل العصر. وهذا الإمام عالما بكتاب الله وسنة رسول الله، وعارفا بأقوال أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، كما قال إمام مالك رحمه الله تعالى الذي من أحد أئمة مذاهب الأربعة، فيقول: رأيت رجلا لو كلمك بهذه السارية لقام ذهبا بحجته. وقال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: من أراد أن يعرف الفقه فليلزم أبا حنيفة وأصحابه، فإن الناس كلهم عيال في الفقه أبي حنيفة. وقال إمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى: إن أبا حنيفة في الزهد والبرع والعبادة بمحل لا يدركه أحد. سبحان الله. انظروا إلى هؤلاء الأئمة الثلاثة الذين يكون لهم معاصرة لإمامنا، ورغم أنهم كانوا يمدحون ويثنون عليه. وكذلك قال يحيى بن سعيد القطان الذي من أحد أئمة الجرح والتعديل، فيقول: ما رأيت أفقه أحدا من أبي حنيفة. وقال سفيان الثوري رحمه الله تعالى: ما مقلت عيناي مثل أبي حنيفة رحمه الله تعالى. وقال إمام أبو يوسف رحمه الله الذي من تلامذة أبي حنيفة، فيقول: أبو حنيفة زينة الله في العلم والذكاء والسخاوة والبذل والأخلاق القرآن التي كانت فيه. وقال عبد الله بن المبارك رحمه الله تعالى: كان رجلا صوفيا ورجلا مجاهدا وباسلا ومقاتلا في سبيل الله، فيقول: لولا أن الله أعانني بأبي سفيان وأبي حنيفة لكنت كسائر الناس. وأنشد عبد الله بن المبارك قصيدة في مدح أبي حنيفة رحمه الله تعالى، فيقول: لقد زان البلاد ومن عليها إمام المسلمين أبو حنيفة، بأحكام وآثار وفقه كآيات الزبور على الصحيفة، فما بالمشرقين له نظير ولا بالمغربين ولا بكوفة، يبيت مشمرا سحر الليالي وصام نهاره لله خيفة. لقد رأيت العائبين له سفاها خلاف الحق مع حجج ضعيفة، وكيف يحل أن يؤذى فقيه له في الأرض آثار شريفة، وقد يعف عن المحارم والملاهي ومرضاة الإله له وظيفة. وقد قال ابن إدريس مقالا صحيح النقل في حكم لطيفة، بأن الناس عيال في الفقه على فقه الإمام أبي حنيفة.